البارحة رحت البيت قرايبي وسوينا عميزه، عميزه يعني عزيمه. المهم خالتي صبت الغداء، فدا ناكل، كل ساعة تقول لي: اكلي حبيبتي، okay. اقول لها: والله خاله دا اكل. okay حبيبتي، لا تستحين، يا لا تستحين. قاعدين نسوان ورجاجيل والدنيا مقلوبه، وقضينا النهار كله لطشت. اكلي حبيبتي، اقول لها: والله خاله دا اكل. اكلي عيني اكلي، والله خاله دا اكل. المشكلة هم مسوين دجاج وعبالهم انا احب الجلد اللين اللي ما مقلى. العائلة كلها شمر عليه جلد، وانا اتحزوا الماعون، شالوا الماعون، انكشفت. ثاني هم عجبك، قلت استنهز الفرصه، هم طلعوا، كان اكل الصينية هي والماعين. عاد جتي خالتي قالت لي: ها، مو تقولين ما اشتهي؟ قلت لها: والله خاله مو شوية صار عندي هبوط. هبوط، الهبوط يصير اخو البهوط، يعني ما اعرف شو اقول لك. بحي بحي يعني حبي، شنو العائلة الجايفه؟ بس انا لو ما كانت كان اكلت عادي ترى. المهم ذكرتيني بالعزيمه، البارحة شفت ابو عرباني يبيع سمك، يصيح: سمك سمك سمك. اذا اخذت سمك 900 طن، وواحد يبيع عنب اشتريت منه، يصيح: عناب عناب عناب. اقول لك عيني رحمه على والديك، بلكي تشترك بالقناه، مو قاعد بس تتفرج، ترى دا نتعب والله العظيم. تسوي subscribe، ما ادري subscribe، وبلكي توصلون هذا الفيديو 40,000 like، 30,000 like، يعني كيفكم. سوي subscribe. المهم اشترك رحمه الله والديك، والله شكرا جزيلا، شكرا.